والله نحن شاردين من البلد دي، قالوا فيها ضربة وسايق أولادي ونحن 11 نفر، والنفر الواحد قالوا 25,000. والناس الماشيين نقعد معاهم ده ذاتهم والله ولا بنعرفهم ولا ده ماشيين ذاته على أساس إنه يكون عندنا مصاريف. والله الحالة صعبة شديد، الله يعلم يشهد، بس الله يدي العافية وربنا يصلح الحال إن شاء الله. الفترة اللي فاتت كنتوا قاعدين وين؟ قاعدين احنا هنا السكان هنا موالدينا من درمان، والدرب ده قريب لنا عشان كده ما حتى في النوم ما مرتاحين في النوم. دل خايفين عديل والله العظيم، طالعين خايفين والله، خلينا بيوتنا هسه طالعين، والله معي بناتي معي اولادي، والله العظيم ماشيين مدني. وفي حركه في السفر والناس مسافرين والله تعبانين، شايفينهم بعينكم الدفارات والحافلات، والوضع والله بجد صعب، الناس متخوفه بقت من السفر ومن الحرب، المشاكل بتاع الحروبات على هذنه وعلى العيد، والحمد لله بس ربنا يولي من يصلح يعني، وربنا يجيب الغوايب سليمه.